والله يا كابتن طارق السيد، انا مش عارف مفروض مين اللي يقول للتاني ني النهارده يعني. بصراحه يعني وفعلا كهرباء في حاجه لله وسالك مع ربنا. عشان كده دايما ربنا بيجيب له حقه لغايه عنده. القصه انه من حوالي اسبوع الكل عارف طبعا انه بدون سابق انذار ومره واحده تفاجأني بانه كهرباء راح دفع الغرامه لنادي الزمالك، ولكن دفعها بالجنيه المصري بما يوازي الدولار. بسعر الدولار في وقت ده كان عامل حوالي 30 جنيه، وكهرباء كان مطالب بما يقارب 2.5 مليون دولار. دفع لنادي الزمالك 75 مليون جنيه. طلع بعدها الاعلام الزملكاوي واحد زي طارق السيد، وطلع استهزأ وشمت في كهرباء وقاعد يقول له والله احنا دلوقتي اللي هنقول لك ني والكلام ده كله، ودفعناك الغرامه غصب عنك وهتشوف لك نادي تلعب فيه في الصيف. وقصه كبيره من طارق السيد. يشاء القدر، عشان الراجل ده فعلا مظلوم وربنا ما بيرضاش بالظلم. النهارده سعر الصرف للدولار بيتحرك ويصبح رسميا في البنك 50 جنيه. سعر الدولار النهارده 50 جنيه في البنك. يعني كهرباء لو كان استنى اسبوع بالظبط كان بدل ما دفع 75 مليون جنيه هيدفع 125 مليون جنيه. يعني كهرباء لما دفع من حوالي اسبوع وفر على نفسه حوالي 50 مليون جنيه. في المقابل نادي الزمالك، خالد بوطيب ياخد حكم نهائي على نادي الزمالك ب3 مليون دولار، وباتشيكو ياخد حكم نهائي ب1 مليون دولار، وساسي ياخد حكم على نادي الزمالك ب700 ألف دولار. إجمالي المبالغ دي بسعر الصرف النهاردة 235 مليون جنيه. يعني الزمالك أخذ الغرامة بتاعت كهرباء بالجنيه، خسران 1,000,000%، لا جدال فيه. وبعدها بأسبوع بالظبط النهاردة سعر الدولار يبقى في البنك رسمي 50 جنيه، وتيجي الغرامات بتاعت باتشيكو وبوطيب وساسي بالدولار، والزمالك يبقى مطالب ب 235 مليون جنيه بسعر الدولار النهارده، ولازم طبعا هيدفع الفلوس دي بالدولار. انا مش هعمل زيك يا كابتن طارق وهشمت، ولكن ممكن اقول لك ني تاني برضو، ان هيقعد طول عمره كهرباء وهو بيلعب هيفضل يقولها ليكم ولنادي الزمالك، عشان الراجل ده فعلا مظلوم. وان شاء الله زي ما ربنا نصره بعد الايقاف وبعد كده كله قال انه كهرباء خلاص شطب كوره، ليعود كهرباء وياخد دوري ابطال 3 مرات وياخد بطولات ودوري وكاس عالم للانديه، وما زال ربنا بينصره وهينصره، عشان الراجل ده سالك مع ربنا ومظلوم فعلا.